السلام عليكم خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مبروك عواشركم وعيدكم. انا نقدم لكم واحد الحلوة كنقولوا ليها قديمة هيايا، الحلوة ديال المطابع واقتصادية. شي عيينة فهاد رمضان بالحلاوي وداك الشيء، قلت لها هادي نقدموها مع دوازاتي بصحتكم. هادي غنقدموا فيها، غنديروا فيها 3 البيضات، وواحد البيضة غنحيدوا منها البياض، هذا غنخليوه الصفر باش غندهن، واحد شوية ديال الجلجلان، واحد شوية ديال الحبة السوداء، لا بغيتوها ما بغيتوهاش اختيارية، والنافع، كاس ديال السنيده، وكاس ديال الزيت العنبه، وكاس ديال سنيده العنبه، والزبده، الزبدة 2 معالق، وفانيا وخماره. هادشي اللي غندير، واحد قبيصه الملح ضروري هاي، والطحين على حسب الخليط. انا غنديرو لكم بالعبار. معكم هاد الحلوة هادي ديال المطيبعات ديال المطابع. ها واحد الكاس ديال السنيده، سكر يكون مزيان، هذا غنخليه غنعبر به الطحين، وغندير معكم الزبدة. هي كلشي غنديرو معكم بالعباره. هما 2 معالق ديال الزبدة، ها هما الاولى، ها الثانية، واحد القبيصه ديال الملح، صافي. غنخلط هادشي جيدا مزيان. لا تسمحوا لي، انا عزيز عليا نخدم غير يدي. بسم الله. بعدا ها هي تخلطات الزبدة، تولي بحال البوماد. ها هي شتي السنيده والزبده ضروري يتخلط. انا غندير معكم الزيت، هادي راه كتجي زوينة واقتصادية. نسيت معكم البيض، بسم الله. هي البيضة الاولى، الثانية. يكون البيض على درجه ديال المطبخ، ماشي يكون خارج من الثلاجة. انا كلشي جابده بكري هو والزبده. نسيت، سمحوا لي، جيت ورميت البيضة كاملة، ماشي مشكل، كنت غنخليها للدهين، كنت غنخلي غير هذا، غير الملح الابيض. انا غندير بيضة اخرى باش ندهن. نتوما غادي تخليو البيضة الثالثة، غتخليو منها هذا، تخليوه الصفر، تخليوه باش تدهن. جاب الله عندي البيض، شتي كنت غادي نوحل. صافي غندير هادي قليل، هادي راه معلقه، هادي راه معلقه، 2 معالق ديال الجلجلان، هادو 2 معالق بالحساب. انا عزيز عليا ندير فيها الجلجلان، اللي بغا لي واحد شوية ديال الحبة السوداء راه زوينة، كيجيو بنان بها. ها هي معلقه صغيرة اللي درت، هادو كلهم معلقه كبيرة، غير حبه السوداء هي اللي درت فيها، هادي معلقه صغيرة. انا ندير معكم الطحين على حسب الخليط، ما بغيتش نقطع معكم الفيديو حتى تشوفوا المراحل كاملة. هذا الخليط الطحين. غندير معكم الكاس الاول. الطحين راه مغربله مقاده، خاص يكون الطحين مزيان، ضروري تجيبوا الطحين مزيان. غنشوف حيت كاين الطحين اللي كيشرب. انا غندير معكم دابا ثلاثة الكيسان وغادي نخلط وعاد غنشوف العبار شحال خاصني. هما ثلاثة ديال الكيسان ديال العلبة. اري لي الخميره، اري الخميره، ها هي. ايوا بعدا كي دايرين، كي دوزتو رمضان ان شاء الله يا ربي يجي رمضان اخر ونكون بالصحة ان شاء الله يا ربي. خاصني مازال الطحين. الكاس الرابع غنزيد، وقيلا غتهز ليا شي 4 الكيسان. سمحوا لي معنا بوحدي. كاين الطحين دابا اللي كيشرب، كاين اللي ما كيشربش. مازال خاص الطحينه، حيت الطحينه راه وقيلا ما كيشربش. انا حاسبه هنايا 6 الكيسان اللي دايرة. انا غادي ندير نكب صافي بركة. انا عارفه العبار ديالها 6 الكيسان. انا خلطت الحلوة ديالنا، نقسمها دابا على، نديرها على 3، غنجمعها غنديرها في الميكه باش تبقى مرتاحة، حيت خليتها واحد 5 دقائق تجمعت هذوك الموينات فاش خلطت، ماشي درتها direct. انا جمعتها دابا في الميكه وغنحطها حدايا على جنب. غنصيب معكم هذه، غندير واحد شوية ديال الطحين، شوية ماشي بزاف. نديرو المدلك ديالنا، انا ما خليتهاش قاصحة باش تجي رطبه، غير بشوية عليها هكايا، ما درتهاش قاصحة. العجينة ديالنا ما درتهاش قاصحة بزاف. هادو راه كيجيو زوينين. هما القشيوشات ديالنا خلاوها كيضحكوا عليا ولادي. نطبع اللي بغيتو ديروه ديروه، ما ديروهاش غليظة بزاف. بسم الله. شتي هادي راه كتجي زوينة، راه كانوا الوالدين ديالنا تيديروها، ما كان لا هاد الزواقات لا شد ليا نقطع لك ديال شد الكوك، طلق هادي دير هادي دير هادي. هادي كتجي ساهله واقتصادية ونفس الوقت بنينه. غنديروا هاد الشكل هذا بوحدو، وبغيتو نتوما ديروا شي شكل اخر. هادي ديال الوليدات، هادي حتى هي زوينة. انا غنوريكم دابا الشكالات. وهاد العجينة اللي غتبقى ليا غادي نجمعها ونعاود ثاني نديرها في عندي ثاني القليب. ها هو القليب، كل واحد الشكل اللي بغيتو ديروه. انا جامعاهم هادو، كنقول لهم القشيوشات ديالي. نجمعهم ونغسلهم ونجمعهم ونديرهم في شي حاجة ديال تخزنيها. بسم الله، هانتوما شوفوا، هذه ديال الوليدات الصغار. غير بشويه، هي كتجي شوية رطبه، تبعد من بعضياتها واحد شوية حيت فيها الزبده. وهاد النجيمه حتى هي كتجي زوينه. وهاد القليب هي ما كتبغيش غير تسخني الفران على اي سخن، ديري على 160 درجه من الفوق ومن التحت وتقابلوه شوية، تحمر واحد شوية وتحيدوها، ما تخليوهاش يشربها الفران. اول غلط ديالها هو هذا، راه حيت فيها الزبدة مازال ان شاء الله غادي تنفخ. انا غنكمل معاكم ونوريكم كيفاش غادي ندهنها وغادي الا بغيتو ديروا لها نتوما شي حاجة ديال، عندي هاد الجلجلان هذا الابيض، الا كان عندكم، ما كانش بلاش. داكشي اختيار اللي عندك، اللي كاين موجود في الدار ديروه. ها هو الطيبعات ديالنا بعد ما قطعناهم انا غندهنهم، درت لهم بيضة واحد شوية ديال نسكافيه، غندهنهم كاملين بالبيضه. وكنتمنى تدخلوا عندي اصحاباتي وحباباتي، دخلوا عندي وكتبوا لي التعاليق، عجباتكم ما عجباتكمش. انا والله ما نتقلق، كما كتبتوا لي غادي نقول لكم اش كاين. ديروا لي abonner وندير معكم ثاني الفيديوهات ونتشارك مع عباد الله كاملين. والله الا تا عزازين عليا وولفت نشارك معكم. كنت في الاول ما ولفتش وليت كنقول لها اليوم ما سجلت والو، بحال كتسينوني، نحس بكم بحال احبابي كاملين. الله يخليكم، يعطيكم صحيحتكم، رجال ولا عيالات ولا كلشي اللي دخل عندي خارج المغرب وداخل المغرب وكلشي. غادي ندير لهم بحال هكا. هادشي غير اختياري، بغيتو ما بغيتوش ما ديروش. واحد شوية ديال الجلجلان هذاك الابيض، شوية ماشي بزاف، راه كتجي زوينة غير مناسبة العيد، واحد يزوق شوية وصافي. ما كانش لا عيد لا والو، غير دوازاتي في الدار بحال هكايا ديروها بلاش، بلا ما ديروا لا بيض لا هادشي، عادية. وواحد ديما تكون عنده يبغي حليوه يشرب بها كويس ديال اتاي، احسن من داكشي ديال السوق. انا عزيز عليا ندير هادشي لراسي، والحاجة اللي كنديرها معاكم راه كتصدق ليا زوينة، كنشاركها معاكم. صافي غندخلوها الفران على 160 درجه من الفوق ومن التحت، غنقابلوا الفران غتحمر شوية ونحيدها. انا غنوريكم كيفاش التقديم ديالها. انا درت معكم كلشي من الاول حتى الاخر. هانتوما خواتاتي من بعد ما خرجتها من الفران بقيت مقابله، ضروري خصكم تقابلوا الفران حيت هي داغي كطيب. هي ما نقولش لكم كيفاش جات، وديك الريحة ديالتها ديال اللي درت ديال الشانوج وديال حبه حلاوة وديال الجلجلان، كلشي خرج زوين وكنتمنى تجربوها. هانتوما راه دوازاتي اقتصادية، ما فيها البنادم يكلف راسو رمضان هذا قوة المصاريف. اللهم الواحد يدير هاد الحليوه هادي وبصحتكم وبراحتكم. كنتمنى تدخلوا عندي ان شاء الله، ولا عجباتكم كتبوا لي ضروري تكتبوا لي، والله يسهل عليكم والله يحفظكم. وكنتمنى فيديو اخر جديد ان شاء الله، وديروا لي abonner. ها هي. وبصحتكم وبراحتكم.